Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نتمنى أنكم بخير وعلى خير et en bonne santé. La science d'aujourd'hui ديال البروبليم ايكونوميك سوسيو سي لا سيونس نيميرو 16 الحصة رقم 16. دونك غادي نبداو شابيتر جديد اللي هو لا كريز فينانسيير. دونك غنهضر لكم على لا كريز فينانسيير الأزمة المالية. دونك هنا ملي كنهضروا على الكريز ايكونوميك فورسيمون راه كنهضروا على لا كريز فينانسيير. دونك قبل ما نشرح لكم لا كريز فينانسيير ولي كوز ديالها ولي كونسيكونس ديالها، دونك غنبداو بواحد لا بارتي اللي هي لي مارشي دو كابيتال. المهم حيت دابا شنو السبب ديال لا كريز فينانسيير؟ الا جينا على حساب ليستوار غنلقاو ان السبب ديال لا كريز فينانسيير هو المارشي دو كابيتال، يعني السوق ديال رؤوس الاموال هما السبب ديالهم. دونك المارشي دو كابيتال كما كتعرفوا هو le lieu de rencontre entre les agents à capacité de financement et les agents aux besoins de financement. Donc, un marché de capitaux, est le lieu de rencontre entre les agents à capacité de financement هادو تيكون عندهم l'épargne et les agents à besoin de financement. هادو l'investissement. Donc il y a des crédits pour faire des investissements. D'accord? المهم هذا هو définition ديال المارشي دو كابيتال. ملي كنهضروا على المارشي دو كابيتال، المارشي دو كابيتال كيتكون من جوج ديال لي مارشي. كاين المارشي مونيتير اللي كيكون ا كور تيرم، والمارشي فينانسي اللي كيكون موين اي لون تيرم. دونك كنهضروا على مارشي دو كابيتال. دونك كيتكون من جوج ديال لي مارشي. كاين مارشي مونيتير، هذا تيكون كور تيرم، سي مارشي دي كابيتال دو كور تيرم. وكاين مارشي فينانسي، هذا كيكون موين اي لون تيرم. دونك المارشي مونيتير كيتقسم جوج ديال لي مارشي. حتى هو كاين المارشي انتر بانكير، كاين فيه مارشي انتر بانكير. لو مارشي انتر بانكير هو ريزيرفي او بنك، يعني كيكون فيه غير الابناك بور ايشانجي لا موني سونطرال، يعني كيكون فيه غير لي بنك. هذا ريزيرفي او بنك، يعني لي بنك كيكون خاص بلي بنك، يعني لا بنك سونطرال مع لي بنك كوميرسيال كيديروا الشونجمون ديال لا موني سونطرال. وكاين فيه اوسي مارشي مونيتير élargi. مارشي مونيتير élargi اللي هو كيتسمى اوسي مارشي de TCN, titre de créance négociable, titre de créance négociable TCN. ولا aussi كي هو هذا ouvert pour tous les agents. هذا المارشي انتربانكير كيكونوا فيه غير لي بنك، يعني البنك سنترال لي بنك كوميرسيال. باغ كونطخ المارشي مونيتير élargi ومفتوح لكل شيء، يعني كيكونوا فيه لي بنك، كيكونوا فيه لي اجون نون فينانسيي بحال لي زونتربريز. دونك شنو كيشونجي فيه المارشي انتربانكير؟ كيشونجي فيه الموني سونطرال، هذا كيشونجي فيه لي تيتر، يعني لي زونتربريز ولا مثلا ليطا ولا مثلا السوسيتي دو فينانسمون كيحتاجوا ليكيديتي، يعني بوزوان دو ليكيديتي، كيحتاجوا الفينانسمون. دونك فين كيمشيو للمارشي مونيتير élargi. غير هو هذا لو كور تيرم، يعني ان ديك لا ديوري ولا لي سيونس ديال دوك لي ديت ولا دوك لي كريونس
يكون اقل من تقريبا اقل من عامين، اقل من عام بحال هكذا. دونك مارشي مونيتير ايلارجي اللي هو مارشي تي سي ان، هذا اوفير بور تو لي زاجون كيكونوا فيه داكشي اللي بيي تلقاو فيه مثلا كيشونجي فيه لي بيي دو تريزوروري، هادو خاصين لي زونتربريز، هادشي اللي هضرنا في ليكونومي مونيتير. كيكونوا فيه اوسي لي بون دو تريزور ديال التريزور اللي خاص بليطا، لي بون دو سوسيتي دو فينونس، ماشي كلشي درنا في سميتو ليكونومي مونيتير. دونك بالنسبه للمارشي فينونسي، المارشي فينونسي كيكون مويان اي لون تيرم، يعني المدى المتوسط المدى البعيد. دونك هاد المارشي فينونسي تلقاو فيه حتى هو جوج ديال لي مارشي، كاين مارشي بريمير وكاين مارشي سيكوندير. مارشي بريمير كيكون فيه ليميسيون دي تيتر نوفو، يعني لي تيتر نوفو اللي كيتباعوا فيه ولا كيتشونجا فيه لي تيتر نوفو يعني جديد. اما مارشي سيكوندير هذا مارشي دوكازيون، يعني كيعاودوا فيهم البيع، مارشي دوكازيون. المهم مارشي دوكازيون انا كنهضروا على مارشي سيكوندير، كنهضروا على لا بورس. المارشي هذا كنهضروا على لا بورس، داكوغ. المهم هنا كيكونوا فيه لي تيتر، يعني لي برينسيبو تيتر اللي كيتنيغوسياو في المارشي فينونسي. كاين كنلقاو مارشي داكسيون وكنلقاو مارشي دوبليغاسيون. دونك لي زاكسيون معروفين، droit de propriété، ملي كيكون عندك اكسيون كيكون عندك droit de propriété، يعني كتكون شريك في لونتربريز، وكيكون عندك droit de gestion، يعني تتساهم في التسيير ديال لونتربريز. اما اوبليغاسيون راه كيكون droit de créance، يعني غير كتسلفو، او كيكون عندك انتيري، يعني كتربح عليه دي زانتيري. دونك هادشي بور. دونك هنا ليسونسيال عندنا هو نعرفوا لي ريسك، نشوفوا لي ريسك du marché دي كابيتال. شنو هو لو ريسك؟ حيت هذاك لي ريسك هو اللي كيسبب لنا لي كريز فينونسي، لي كريز فينونسيير كيسبب لنا هاد لي ريسك. المهم كاين بليزيور ريسك هنايا، كنلقاو مثلا ريسك دو شونج، يعني مثلا داكشي ديال الدوفيز ممكن انا نخسر فيه. كاين الريسك دو طو دانتيري، يعني مثلا تشري دي زاكسيون ولا دي زوبليغاسيون، سيرتو لي زوبليغاسيون تلقى لو طو دانتيري كيسبب لك خساره، حيت لو طو دانتيري ما كيبقاش ثابت. كاين ريسك دو رومبورسمون، مثلا في لي بنك ريسك دو رومبورسمون دو نون رومبورسمون، يعني مثلا واحد الاجون سلفتي يقدر ما يسلفك مرض لك. هنا كنهضروا على لي كليون انسولفابل كما قريتو في لا كونطابيليتي. رابعه كاتريام ريسك كاين لو ريسك دانسولفابيليتي، ها هي دانسولفابيليتي، يعني لي جانجون يقدروا يكونوا انسولفابل، يعني ما يخلصكش. خمسه ريسك دو كونتر بارتي، دو كونتر بارتي، يعني لو كونتر بارتي يقدر ما يكونش شونجمون ديال لي تيتر، يقدر ما يعجبش الكونتر بارتي. ريسك دو موان فالي، في لا كونطابيليتي كتعرفوا شنو هو لو موان فالي، يعني لي زاكسيون القيمه ديالهم كتنقص. ريسك دي بوليتيك دو ليتا، تقدر الدوله دير شي بوليتيك ولا لا بنك سنترال سيرتو لا بوليتيك مونيتير يقدر انه يحد من لو رول ديال لي مارشي دو كابيتال دي بوليتيك دو ليتا. 8 ريسك كونجونكتوريل، ريسك كونجونكتوريل يعني عندهم علاقه بلا كونجونكتور ايكونوميك، يعني السيكل ايكونوميك. ريسك كونجونكتوريل يعني هنا كنهضروا على لا كونجونكتور ايكونوميك، يقدر يكون شي تطور حيت لا كونجونكتور ايكونوميك ما كتبقاش ثابته. اي انفان ريسك دو فايت، يقدروا لي بنك يقدروا لي زونتربريز يديروا فايت. دو فايت يعني هاد لو مارشي دو كابيتال هو مزيان ليكونومي ولكن فيه لي ريسك، هادو كلهم سو سون دي ريسك ديالو.
la crise financière. La crise financière. Donc أول حاجة نبداو بها définition. شنو كنعنيو بلا crise financière. Donc c'est quoi la crise financière? Donc la crise financière et la déstabilisation, يعني عدم الاستقرار, la déstabilisation de système bancaire et financier d'une ou de nombreuses économies. يعني la crise financière هو أن السيستم بانكير ولا السيستم فينانسي ديال واحد البلاد ولا ديال مجموعة من البلدان ما كيكونش مستقر. ديستابيليزاسيون يعني كيكون فيه تغير، ما كيبقاش مستقر. هنا كنهضروا على سيستم بانكير، كنهضروا على لا موني، مثلا عدم استقلال لا موني، لي زانستيتيسيون فينانسيير، مثلا لي بنك يديروا فايت، انستيتيسيون فينانسيير، لا بورس، le marché boursier اللي كيكون فيهم عدم الاستقرار. دونك هذا كيعتبر كريز فينانسي. دونك اوسي هاد لا كريز فينانسيير concerne les acteurs en difficulté. شكون اللي كيتأثر بها؟ les acteurs اللي عندهم difficulté financière, en difficulté financière. les agents اللي عندهم difficulté financière يعني ayant، يعني هادوك اللي عندهم ayant de mal à épargner عفوا عنده mal à payer، ماشي épargner، mal à payer leur engagement à leurs créanciers. دونك شكون هاد الكريز فينانسيير الكونسيبت ديالو اش هو؟ كيخص لي زاكتور اون ديفيكولتي، مثلا لي زونتربريز ولا مثلا لي ميناج ولا مثلا ليطا ولا شي واحد اللي كيكون عنده ديفيكولتي فينانسيير، كيكون عنده ديفيكولتي باش يفينونسي لاكتيفيتي ديالو، دونك كيمشي يسلف. دونك كتجي واحد الكريز فينانسيير كيكون هو كيولي انكابابل انه يخلص لي زونغاجمون ديالو لي بنك ولا الناس اللي سلف عندهم. دونك هنا كيوقع كريز ايكونوميك. دونك بالنسبه لا كريز ايكونوميك في ليستوار دات بزاف من الحوايج. كنلقاو كاين لي كريز بانكير، كانت كريز ايكونوميك، كانت كريز بتروليي، كانت كريز فينانسي، كان المهم كانت بزاف ديال الحوايج. كانت كريز فينانسي في 2007، كريز دو ليكيديتي، كريز دو سولفابيليتي. كانت عندنا اوسي عندنا في 2007 2008 كاين بزاف ديال لي شوز. دونك حنا غنشوفوا واحد ليستوريك دي كريز فينانسيير ديرون ليستوار. دونك غنشوفوا جوج هيستوريك، شوفوا دوروا شويه ديال ليستوار هيستوريك. دونك في 1873 كانت عندنا واحد الكريز بانكير، أزمة بنكية، هذه أول حاجة. من بعد في 1929 كلكم كتعرفوا لا كريز ايكونوميك ديال 1929، ديجا قريتو عليها قرينا عليها في الماكرو، قرينا في لانتروديكسيون على ليكونومي. في 1973 كانت كريز بتروليير، كانت واحد لا كريز ديال الأزمة البترولية، كريز بترولي، كانت واحد لا كريز بترولي، داكوغ، 1973. دونك في
1974 كانت عندنا كريز فينانسيير. دونك من بعد ما بقى حتى شي كريز سجلت في العالم حتى 2001. 2001 كان عندنا éclatement de la boule de nouvelles technologiques. يعني كان عندنا كريز دو سيكتور، كان عندنا واحد لا كريز دو سيكتور nouvelles technologies d'information et de communication. هذا كان عنده واحد لا كريز. دونك كتسمى éclatement de la boule de nouvelles technologies. كانت واحد لا كريز ديالهم في 2002 حتى 2006. كان عندنا gonflement عندنا واحد gonflade de la boule immobilier de la boule immobilière. Donc la boule immobilière داكشي اللي عنده علاقه بالعقار ياك، يعني لي بري ديال العقار وداكشي هادشي ارتفع تكونفلا حيت سبب ديال لا كريز باغمي لا كريز ديال 2008 هو هاد لي سي برايم اللي كيتسموا لا بول ايموبيليير. دونك غنهضروا على هادشي باقي. دونك في 2006 هنا لوطو ديريكتور ديال لا بنك سنترال دو لا ريزيرف fédéral américain يعني le taux directeur de la réserve fédérale ديال l'Amérique وصل أثناء 5.75%. دونك هذا واحد لو طو اللي هو مرتفع، طو ديريكتور مرتفع. داكوغ هذا يسبب لنا أزمة. داكوغ دونك 2007 بدات لا كريز فينانسيير. دونك كريز دو ليكيديتي ديال السيولة، كريز دو ليكيديتي يعني ليكونومي ما بقاش فيه ليكيديتي باش نفينونسي. اي كريز دو سولفابيليتي يعني لي زاجون فينانسيي ما قادرش انهم يخلصوا لي زونغاجمون ديالهم، يخلصوا لي ديت عليهم. سولفابيليتي. دونك هنا طون او نيفو دو بنك كو دي زيتا، يعني كان سواء عند لي بنك سواء عند لي زيتا، يعني حتى واحد ما قادش انه يخلص. الليكيديتي ما كاينش عند لي بنك، ما كاينش عند الدوله. سولفابيليتي لي زونتربريز وليطا ولي ميناج ما قادش انهم يخلصوا دوك لي كريدي اللي ليهم. دونك هنا كانت عندنا كريز دو سيلف. دونك شنو وقع في جويي هاد الازمه بدات في 2007. في جويي 2007 هنا وقع لينا لا شوت دي زورغانيزم دي بري ايبوتيكير. يعني ايبوتيكير هادشي ديال العقار ديال الديور، يعني ان هادوك لي زورغانيزم ولا هادوك لي سوسيتي اللي هما كيعطوا دي بري يعني قروض ايبوتيكير يعني قروض عقاريه، وقع لهم لا شوت، داروا فايت، وقعت لهم ازمه عندهم، يعني مبقاش عندهم لا ليكيديتي وكيعانيو من لا سولفابيليتي، الناس ما خلصوهمش. دونك في اكتوبر 2007 بقاو في 2007 لي زانديس boursiers, les indices boursiers rapportent à la hausse. بداو كيرتفعوا شويه لي زانديس، واخا كانت ازمه بداو كيرتفعوا شويه. في ليفير يعني ايفير في الشتاء ايفير 2007 حتى 2008 يعني فصل الشتاء شهر 12 1 2 هنا كنهضروا على لي بونك كونتيان ا طومبي. لي بونك ولا كيتسموا لي دومينوس في الامريك، لي بونك كونتوني
continue à tomber يعني بداو كيديروا فايت. دونك في سبتمبر 2008 les États هنا كنهضروا على الأمريك les États يعني أمريكا راه كيتكون من لي زيتازوني الولايات المتحدة يعني دوك الولايات اللي كاينين في أمريكا a racheté donc a racheté les banques pour éviter leur faillite. شنو دارت الدولة في أمريكا؟ شرات لي بنك باش تجنب لي فايت، حيت إلا داروا لي بنك فايت راه مشكل كبير للاقتصاد. دونك الدولة شراتهم باش ايفيتي داك، شراتهم عطاتهم ليكيديتي باش ايفيتيو داك طومبي ديالهم. دونك جينا آخر حاجة أكتوبر 2008 هنا لادوبسيون يعني الأمريك ادوبتات يعني خدات تبنات واحد لو بلان دي بلان بولسون. دي بلان بولسون شنو هو هاد شكون كيقول لك هاد لو بلان كونشال بلان بولسون؟ كيقول لك ان خصنا نديرو الغشا اعاده الشراء غشا دي كريونس دي بنك pour un total de 700 milliards dollars en 2 ans. Donc الدولة grâce à plan بولسون شرات لي كريونس ديال لي بنك، حيت لي بنك كتسال الناس، الدولة هي اللي ولات تتسال الناس، شرات لي كريونس ديال لي بنك بواحد المبلغ ديال 700 مليار. دونك هنايا في ظرف عامين. دونك هادو هما اللي هذا هو ليستوريك ديال لي كريز فينانسيير و لي كريز ايكونوميك ديرون ليستوار. دونك دابا غنشوفو 3 لي زوريجين دو لا كريز فينانسيير. شنو الاسباب ولا لي زوريجين ديالها؟ 3 لي زوريجين دي كريز financière. دونك لي كريز فينانسيير كيكون عندهم دي كريز دي اسباب. مهم اول سبب عندنا لي سوب برايم ولا القروض العقاريه. لي سوب برايم كتسمى القروض العقاريه. دونك لي سوب برايم هو بري دي بري يعني قروض ايموبيليي à taux variable et intérêt élevé accordé aux États-Unis d'Amérique à des ménages aux revenus modestes. يعني عندهم دي revenus اللي هما موديست. يعني شنو هما لي سي برايم؟ لي سي برايم السبب ديال الازمه هو السي برايم القروض العقاريه. يعني هو واحد القروض اللي عندهم واحد لوطو فاريابل، اللوطو ديالهم ماشي كيتغير، طو فاريابل، و لي زانتيري ديالهم سو تري زيلفي، يعني انتيري طالعين بزاف. دونك كيتعطاو في الولايات المتحده لي ميناج اللي عندهم غوفوني اللي هو قليل وبغا يشرو دار ولا مثلا بغا يشرو شي حاجه، كيتعطاوهم هاد القروض هادو. دونك السبب ديال الازمه هما هاد السي برايم. كيفاش سببت السي برايم الازمه العقاريه؟ دونك دابا كيكون عندنا دي ميناج ا فيبل غوفوني، كيكون عندنا مثلا ميناج ا فيبل غوفوني، يعني ميناج عنده واحد الغوفوني اللي هو قليل، داكوغ. دونك شنو كيدير هاد الميناج؟ كيمشي لا بنك ديالو كيتسلف، كياخد واحد السي برايم. بنك
les banques lui accordent يعني هاد الميناج lui accorde de subprime يعني يدي بري قروض باش يشري واحد العقار بلي طو لي فاريابل طو دانتيغي إليفي. دونك هاد ملي كيتسلف عندهم شنو كيوقع؟ دونك في الاول كيكون عندنا فيبل رومبورسمون، حيت قلنا طو فاريابل يعني في الاول كيكون فيبل رومبورسمون او ديبار، يعني في الديبار كيكون الرومبورسمون قليل او ديبار. دونك هنايا ملي كيكون الفيبل رومبورسمون او ديبار هنا لا فالور دي زيموبيلي كتطلع، لا فالور ديال لي زيموبيلي ديال العقار كيطلع، حيت دابا الغومبورسمون انا ملي كنمشي نتسلف واحد الكريدي من عند البنكه باش نشري واحد الطرا ولا واحد الدار ولا شي حاجه وكنخلصهم في الاول دي غومبورسمون قلال، يعني كنخدم شي حاجه قليله. دونك شنو كيوقع لك العقار كيتزاد الثمن ديالو، دونك لا فالور دي زيموبيلي اوغمونط. دونك هنايا من بعد ملي كيتزاد العقار كيوليو هادوك لي ménage capable de rembourser. Les ménages capable de rembourser. C'est le départ de rembourser. Donc, naya, شنو كيوقع valeur du patrimoine du ménage qui تزاد. valeur de patrimoine حيت هذاك الضرر ديالهم patrimoine de ménage augmente. علاش؟ لأن قلنا أن la valeur دي زيموبيلي كتطلع، دونك الميناج راه كيتزاد الباتريمون ديالو، حيت في الاول كيعطي غير شي حاجه قليله، دونك الباتريمون ديالو كيتزاد. دونك شنو كيوقع ابخي لو طو كيتزاد، حيت قلنا الطو فاريابل لي طو اوغمونط، لي طو ديال سي برايم كيتزاد. دونك الا تزاد لو طو لي ميناج دوا رومبورسي دي سوم إليفي، خاصو يخلص دي سوم إليفي، حيت في الاول كان كيخلص غير شي حاجه قليله، حيت علاش؟ لان الطو في الاول. دونك لو ميناج من هاد الشخص لو ميناج دوا رومبورسي دي سوم إليفي، خاصو يخلص دي سوم طالعين. دونك شنو كيوقع ابخي هنايا ménage qui est incapable, n'arrive pas à rembourser. Il ne rembourser les sommes élevées, d'accord? Donc ici, je ne sais pas les banques. Les banques, 6 les maisons, et souhaitent les revendre. Et les dollars, d'abord les banques ils disent 6 بالنسبة للميناج كياخذوا عندهم تيديروا لهم السيزي حيت مابقاش يخلصوا، ولي بونك كيعاودوا فيهم البيع. دونك لي بونك تيديروا لهم السيزي سيزيس لي ميناج، يعني كيديروا لهم السيزي اي souhaite revendre سيزيس لي ميناج لي ميزون، يعني كيديروا السيزي للميناج حيت ما عندهمش باش يخلصوهم. دونك شنو كيديروا لهم؟ كيبيعوهم لي ميزون ديالهم، بغاو يبيعوهم. دونك ملي كيبغيو يبيعوا لي ميزون ديال لي ميناج شنو كيوقع؟ هنا كيولي لوفر اكثر من الدوموند، اوفر ايموبيليير كيكون اكبر من الدوموند. يعني ها هما لي ميزون بزاف كاينين الناس داروا فايت ما عندهم باش يخلصوا، البنك خداو دوك الديور بغا يبيعوهم باش يدوا فلوسهم، ولاو الديور موجودين ولكن الطلب قليل. دونك شنو كيوقع؟ لي بنك كيديروا فايت. دونك هذا هو سبب الازمه العقاريه اللي كتسمى لا كريز دو سيب برايم. لي بنك فون فايت، بنك فون فايت. دونك هذا هو السبب الاول ديال لي كريز فينونسيير، هو سي برايم. ها هو شرحته لكم هنا. دونك نشوفوا دابا السبب الثاني، لا تيتريزاسيون. جايه من كلمه من لي تيتر، يعني لي تيتر يعني السبب ديال الازمه
هما les titres اللي كنديرهم l'échange في le marché des capitaux. Donc c'est quoi la titrisation? Donc la titrisation est une technique née, la technique est née dans les années 1970. Donc la technique qui transforme un portefeuille, c'est quoi un portefeuille? Portefeuille des titres, portefeuille de créances, ou d'autres actifs en titres négociables. هذه هي لا تيتريساسيون. يعني مثلا كيكون واحد لو كريدي كنحولوه على شكل تيتر باش نديرو لي نيغوسياسيون ديالو في المارشي دي كابيتال ولا في المارشي فينانسي. دونك كيفاش تبانت لا تيتريزاسيون؟ دونك هذا من بين الاسباب ديال لي كريز. دونك هنا لي بنك هادوك لي بنك اللي داروا فايت في السي برايم، لي بنك veulent d'échanger des risques de subprime. Donc هنا لي بنك بغاو يتهناو بالمشكل ديال السي برايم، حيت السي برايم كيكونوا فيهم ريسك. دونك شنو داروا لا تيتريزاسيون، يعني هاد لي كريدي دو سي برايم حولوهم لي تيتر فينانسي. دونك داروا تيتريزاسيون، يعني داروا transformation دي سي برايم اون تيتر فينانسي باش يقدروا يديروا لهم لا نيغوسياسيون ديالهم في لي بورس تيتر فينانسي. دونك هادي ادت الى ان هنا l'achat des titres par les investisseurs. Et les investisseurs شافوا les titres شراوهم les investisseurs باش يتحنوا من المشكل لي بنك باعوا لي سي برايم. يعني انا ما كنشري هاد السي برايم على شكل تيتر، يعني انا كنولي انا اللي كنتسال داك الميناج اللي شرا داك الارض ولا شرا ديك الدار، يعني اني كنولي انا خاصني نتفاهم معاه. دونك ملي شراوهم شنو وقع؟ لي تيتر devient risqué، ولاو ريسكي هاد لي تيتر à cause de problèmes ديال à cause de défaut de paiement. يعني داك المشكل ديال لو بايمون، حيت لي ميناج ما كيخلصوش، يعني ولاو هاد لي تيتر ريسكي. دونك من ولاو ريسكي شنو وقع؟ هاد لي زانفيستيسور شيرش، ولا هو لي زانفيستيسور اللي شراو هاد لي سي برايم على شكل تيتر ولاو هما بروسون بغا يتهناو منهم. دونك لي زانفيستيسور cherche à débrasser، يعني باش يتهناو débrasser des titres non rentables، حيت هما سون دي تيتر ما فيهم حتى شي ربح. علاش؟ حيت لي ميناج ما كيخلصوش. دونك شنو وقع؟ ما لقاوش حتى شي واحد يشري من عندهم. دونك هنا شوت دي كور بورسي، شوت بقات واحد الازمه في لابورس، شوت دي كور دو تيتر، يعني كريز، يعني ولات كريز بورسي. شوفوا في الاول كانت عندنا كريز ديال سي برايم، لي بنك داروا فايت ما بقاش ميتو، لي بنك باش يتهناو من هاد لي ريسك باعوا لي زانفيستيسور طمعوهم. دونك لي زانفيستيسور مشاو داروا لا نيغوسياسيون في لا بورس. دونك هنا وقع ازمه ماليه. دونك جيسبر انكم استفدتوا. دونك دابا سالينا هاد الشابير ديال لي كريز فينانسيير. دونك ان شاء الله في لا سيونس الجايه غنحاول نهضر لكم على d'autres chapitres بحال الكابيتاليزم، ريفولوسيون اندستريال، موندياليزاسيون،
كاين بزاف ديال الحوايج غنشوفهم باقي ان شاء الله. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا.